يشدون في اسم الدعاء يسجد الله يقول دعاء الله يقول بسم الله الرحمن الرحيم فأصلها على المشركين بالعزمة والزلزلة وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا شيخ محمد بن عبد الرحمن رضي الله تعالى عنه قال ما كان يختلف على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى المشركين مراد الأخيرين صار لما قلنا كتاب العلل شروع كفار هم بدي خبرتين اللساني في كتاب العلل يوزان لرسالة إمام الترمذي لكلمة أضرب سلور ودو سببته أبا شروع هم بدأ خبرتين كنهارتين بيا بوقت إن شاء الله شمائل الترمذي موعيقا خبرتين في كتاب العلل سماج اللساني البخاري كشتري أبو إن شاء الله حضرين دشبين رانجه پورې کړ مستحر کې بیا خپل سترګې پاکې کړه ځکه چې رنګ دنه نه تاسو پاکولو ضرورت نشته دا رنګ د خزو نه ادا کو بعضې څیزونه سړوله په خزو لري پټکي باره کې امام بخاري څلور یا شپږ حدیث راوړي دي څلور والا حدیثونه ضعیف دي امام بخاري خو ضعیف نه دی راوړي بخاري کې ضعیف کړی او اسی فضول خبره ده پټکي رسول الله مبارک او حدیث صحیح او ثابت اگر روایت خاص طریقه درنجو سره درنجو کې څه خاص طریقه نشته چې طرف مخکې کاوه درې په یو ټول درې په منځ او هغه روایت چې پټکی ترموز په منځ کې یو او یاد دا موضوعي دی ولا لقاری او موضوعات کبرا کې لیکل دي هغه ته موضوعي وایي او د پټکی په مطلق بلا روایت تاسو شمایل کې کوم نشي ورپسې نو خیری مشرکان ته دعا پسې ده کې اعلی راځي بل حلیمه والسلطنه شکست باندې او زلزالم شکست او جلبی او رفیقی تاسو خیره کول شي شبته او دې قال حدثنا قال حدثنا جماعه كذا قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم انزل ولينا ولي اللهم انزل عيادتنا اللهم انزل قواتلنا من المؤمنين اللهم انزل وقتك على الله وبه قال حدثنا احمد بن محمد قال حدثنا ابو الله قال انه كان الله رضي الله تعالى عنه يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم امسال على المسجد فقال اللهم انزل الجبال سيئاتك اللهم انزل الله وزلزل وبه قال حدثنا عبد الله بن ابي قال حدثنا جعفر قال حدثنا سفيان عن حديث عن عبد بن عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم في الليل كعبه فقال سفيان وانا تنقل وانا يجدون في يعني وجاء الشفاعه وضرب عليه سفيان قال قال وقال الله عليك بفرج اللهم عليك بفرج اللهم عليك بفرج رجال من سماء فلا يبيع والوليد بن عقبه وابو بكر بن خلف وفتح وقال الله تعالى من بهذه البلاد قد قال وكان يسد ذلك على بعض من قال المسلمين على من حق وبين كل كلام وقال شعر وبين وهو بين وتحيف وبين وبه قال حدثنا سليمان وحدث قال حدثنا محمد بن ابراهيم بن زيد عن عائشه رضي الله تعالى عنها ان يقول ذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال السلام عليك يا اخويا فقال مالك قالت اولا تسمع قال فيا قال ان تسمعين عليكم لا بد خير جواب تاسو به ما د موت علیکم خیر شو کافر تهم فهذا من الموت اهل الكتاب يوم الكتاب بالکل ارشاد هدایت له کول شي دعوت ورکول شي ورپسې شي دعوت الى الكفار ثابت ایمان وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا ابن عاصم بن شهاب عن عمه قال يقول الله اسمع من الاسم وقال يقول ان عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في دولة بين عليه مناسبة ذلك تبايل عليه الدعوة فسؤال المشركين بهم ذلك أن يقروا وبه قال أفعل الثاني تزلون حديث التي من بهذا في الدعوة كل شيء وإيمان قال ربنا حدثنا ابو جمال عبد الرحمن قال ابو هريره رضي الله تعالى عنه كلمه تقيل من عن الذي وقد ولا النبي صلى الله عليه وسلم هذا تقيل ابن عمرو وابو هريره نذكره نافرمانی او فقدر الله عليها خير وتوقع وقيل هلكت دوس او تويل شو فقال اللهم اهد دوسا واهد بهم ورا ذوي الثلاثه وشعلوا له الباقي خيرا او بياخذ المسلمان فالها بعد ما يوم وانا قال اذا خصمت به دعوه المسلمان يهود نصارى او بس وصل جاءت كلمه الى كلمه الله
وما كتب النبي صلى الله عليه وسلم وقيسرا أو دعوة قبل التعامل لا تقول بيان ما ذيك تفسير بين الإشارة دي وإن قال حدثنا علي بن جعفر قال حدثنا شعبة قال عن رضي الله تعالى عنه يقول لنا ما رأى النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون يقوم المؤمنون يدعون الصالحين والمصطفى فتكلم من كذبك وكأن ينظر إلى الذي في محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي قال حدثنا عبد الله بن قال حدثنا عن ابن جابر قال عن عبد الله بن عبد الله بن عمر ان عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في بين الاسلام فانا هو يقول يعطيني صحيح فالقوات والصحيح الى الاسلام فنعلم اذا صدقوا وبعضهم فدعا عليه النبي صلى الله عليه وسلم فصدقوا كل ما تدري ورجع النبي صلى الله عليه وسلم الى الانسان والنبوه وما يستطيع وقولنا لما كان الذين يؤتيه الله والحكم والمستوى للناس كل عبادة من دون الله كل عبادة والحكم والمستوى يقول للناس كل عبادة من دون الله ولكن كل ربانيا لما كنتم تعلمون الكتاب ما كنتم تدرسون وإن حدثني ما أقول حديث غير قلب الشيء قال لكن ما كنتم التفصيلات أول كبير الإجابة حدثني ما يقول تعالى عن طريق كيف كان الجنة وبين الله بن عبد الله بن عمر عن رسول الله رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتجاهل من الجواب الإسلامي يوم عيد البر وأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم ويعطي القبائل يوم لا يتركنا كما شكر الله عنه في وسائل ما فارس أفكار كشف الله ولرك الإسلام ودليل على قول القرآن إلى أن شكر ما أتاه الله من مشاكل الكتاب والكتاب قال ما يشوف الجنة وفتح ولا تضيع القرآن فكيف تقول إنسان هؤلاء أحسن قومي أثر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما فأخذ مسلم وكان من أجل ذلك قريش فقد في مدينة في المدة التي كانت في وبالقرآن القرآن فالشفاء والسماح وجدنا رسول الله بما قريش ليس ببعض الثاني فانطلق بوجه حتى خرجنا إلى فرسنا والكتاب وجدت في مسجد من سواه كتاب ويتعلم المعروف قال استخدم عليه سلم أيهما قرأت إلى هذا الجهاز رسول النبي وأنه نبي قال وسلم قلنا نقرأه إليه قال أخذ أشتغل قال وقال أولئك في قابلة يوكسر الواقع مناسب وزمان بينهم ويجي رضي الله إذا ترضي يوم فأتكلم تمامي لدي فجعلوا خلف الله من الذي فقال ما يقول في كل حال إنسان هذا الرجال يوم أمر في كتاب كتبهم على السنة والله لولا كان يوم من يقرأ أن يعطي مشهور بدر جنشن ما وتدروا به وذا إن كان يعمل يستحي ما يأخذ الكلام فتصدق مثلا بما يكون ممكن أن هذا الجيكم والوكيل أقول أن قال قال هذا كل أحد منكم قال وقل لا قال فهل تستطيعون ولو أن يعلى كريم فقال يعني كل ما قال تقول وجميل الإشارة من الله من كل لا أقول أن يتبعون ما قال كل ذنب وأن كل فيصير ما يمكن كل من يفعل مالك أمسك من ملكه di kata Nabi Syawal. Tukar di sini kalau yang berarti pertanyaan hanya berikut dalam yang mungkin tidak apa yang kita pada posisi yang sama ini menurut pertanyaan anda jadi Allah aku ayo pada ini bagaimana pada bahasa bahasa untuk ada pun pada seperti itu kan ada pun mengkumpulkan dua dalam sejarah dalam ayat yang Allah alaihi wasallam apa yang perlu dipertanyakan yang mulanya Allah wa waktu berada di sini yang maka yang Allah yang menentukan topik surat هذا مستبعا ولم تمكنني تمكينا ما صدقا ولم تمكنني كلمة الكلمين على مفرد كلمة لا مراد كلام مراد مقادير نشو ماذا ذات الكلام إذا داخل كباقي شيء من الكذب إذا كلام يقولي ونزلوا وداخل كما أو ذا نقصاني كما عليه السلام نبيه بار كلام نو بدي قادر نشو وليريدم جزاء وننظره وليه تمكنني قادر نشم زور يو يعني قدرت رانا ما تأتي الخبر يو خبر ما مقتدر نشوا قادر أو لم تمكنني بشيء أمكن بالإمكان ممكن نشوا يو كلام كلمين مراد يو أوجد كلام دي بغمبر نقصان يوكم وداخل في أشياء من الكذب كل يوم يسأل عن هذا الذي يمكن أن تعلم ولا يكون ثم بين هذا اليوم يوم تعلم أحد منكم هذا الفضل لو تنام تعالى وكان أحد منكم قال هذا الفضل لهم وكل يأتم يقتل فله ذلك كل ذلك يقول بكلمة يقول ما قال فتعالى يا ما لا يمكن أن ما كلمة على أن يتيقن على الله وتعالى ما كان يقول أبائه بما يمكن أن تعالى فقل لنا الوالد من أبائه فقل كل يوم من أبائه وتعالى ما يتبعون قوما فتعالى مباركة
ويكون المتعاشر متعدد ما يأمركم بناء أن تعبدوا الله لا تشركوا به شيئا وينهاكم عما كان يعبد الله يأمركم بالصلاة والصلاة ولا تجعلوا ولا الله إيمانكم وهذه ذكر الذي قد تتلى عنه مختلف ولكن أوجبه الله منكم وإياكم أقول حقا تريد من يملك الموجات بين عليه ويرضى أما ويكون أن يكون لكم فلما يقبل كان مطابق تكلم إلى أن يكون الله وأن بذلك بسم الله الرحمن الرحيم بمحمد عبد الله لما علم النبي الله ورسوله وبجاهه لنا نستسلم وأسرع إلى الله أجر ونبيه والقائلين للدين ويا أهل الكتاب ويا أهل الكتاب تعالوا إلى ذكر سواء ومن الله إن الله ورسوله ولا يتبع ما قال من دون ذلك فقولوا إنه بأننا مسلمون قالوا استجابنا فلما قالوا على الأخبار الذي يعلمهم ولا يؤمنون وكذب لهم فلا تنسنا قالوا ماذا قالوا وأمر بنا فأخرجنا فلما أخرجنا أصحاب وخرجنا قلوبهم فدعنا أمرنا بين هذا ما يكون من أخر يقابله على أسجان الله ما تنبغي لهم سيدنا جعلنا أمرنا ونحن الله أمر ذلك خالد فيه أدار الله قلب الإسلام ونكاره وتفصيل مكي أغرق من تكاره وما يارو سورة الله حول في إيمان ملكوت وإذن قال حدثنا عبد الله بن عمر قال حدثنا عبد العزيز قال حدثنا عبد عن بن سعد رضي الله تعالى عنه عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم يقول مثلا نعطينا لا يخرج من يفرح عليه فقالوا يد من ذلك أيهم يوضع فقد وكلهم يد من يوضع فقد أين علي رضي الله تعالى عنه يدفع عليه فقال رسول الله فقد فقال أن محدثنا ولم يكن به شيء فقال نقاتل حتى يكون لنا فقال على رزقك حتى تجد لسان حبيب وأسلم إليه عليه فوالله عنه وذلك رجل واحد مختلف لم يحمل عليه وبه قال حدثنا الله بن محمد قال حدثنا معاذ بن عمرو قال حدثنا أبو إسحاق عن حميد قال سمع أنس رضي الله تعالى عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت لم يبل حتى يصبح من سنة حتى أنتم إلى أن ومن الشيء ذي وكان وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد عن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا عبد الله بن عمر عن عبد عن رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وكان إذا جاء قوم إلى ذلك سجو صبر رہتا دعوت رسیدے ایمان راوڑے نظر راوڑے شرط محمد صلى الله عليه وسلم دعوت رسیدے یہ دعوت ورنہ فقال النبي صلى الله عليه وسلم الله أكبر فليقتل وجينا إلى الناس لأن يتحدث الناس وقال المسلمين وبه قال حدثنا من قال حدثني سعيد بن مسيب أن عمر رضي الله تعالى عنه أن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن قال لنا حتى يقول لا إله إلا الله ومن قال لا إله إلا الله قال المسلمين كلمة وبيعوض الرجال مكوا وحسابه على الله وعبده وعبده يسير الإجابة ومحمد والمعمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وربنا غدا لنا حوضا بالأولياء كون الجن دشمن تركير داريلان مكوا ضرورت بيان كل شيء لك بتدوك كده أولياء كون دشمن تدان تيار हाँ ومن أحد المسلمين واجبنا لذلك إشارة ترجو بصير الجميع ورثة مسلمان تجمع بل مبارك ورث के طاقت دعا كان في شباب وبه قال حدثنا يحيى بن بكر قال حدثني عن بن الشافعي قال من عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك عن الله كان عبد الله بن كعب بن مالك وكان كعب بن بني خالد وكعب بن مالك رضي الله تعالى عنه ان يتكلم عن الله صلى الله عليه وسلم لكن يجوز رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك وقال للمرأة إليها وحدثني أحمد بن محمد قال أن أبو الله قال أخبرني سعيد بن عبد الرحمن بن عبد الله لكن كعب بن مالك قال أن وكعب بن مالك رضي الله تعالى عنه أن يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أن يقول وكان إليها حتى كان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث شديد وكفر السلام عليكم وكفر المعروف بالكثير فدل المسلمين علىهم يتأهبون هذا قربة عدوه ما فرضوا إليه وعن تعليم من بلغ يعود وعقل وكعب بن مالك أن كعب بن مالك على والد صدق في ركبته أقول ذات التولية في خلال النسبة فتاوردي
جخاره کی خلقان تیار کی شابه لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تجد إلا يوم الخميس وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلم قال أخبرنا عمرو بن الدوري عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن أبي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وكان يقول يقول يوم الخميس والرسول بعد الظهر لكن دوري على الأفراد وبه قال حدثنا الإمام الزهري قال حدثنا محمد بن بشير عن أبي بكر بن عن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة وهو في الحياة عليه واليوم يسوقون لي وفيه ما جميعا والرسول لهذا الشهر وقد وقع إلى رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم من الحديث أجل تأخذ حج سفر يتركون بإمادة بيت بحجة معاملة وتبقى قياس فوقا دا جهاد أم لکه ماسپخین نه بس دیوځي سفر باندې په کوم موسم کې راشي او که ساروځي نو بیا به ګرمه کې در باندې سفر باندې او څه شپه روانه ده کنه شابه یخاطی بچي نه ویل خاطر کلمه بیا به سره د دې څه باندې مثلا چې خامخا خیر شپه کې میاش کې اگر کې دا د سفر د حج ذل حج وا دې په قیاس کې د جهاد او یې قال حدثنا عبد الله بن مسعود عن يحيى بن سعيد عن ابي عبد الرحمن ان انس رضي الله تعالى عنها وان تقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الكعبتين ولا أراد إلا الحج فلما بلغ من مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون معه إلى فضل الكعبة والصفا والحياة إلى قال يوم نحر يحمي بكر فقلت ما لا قال ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم على ما يجي كده إذا خرج آخر الشهر أكاد تأخذ حج لكن مقامات آخر كده كذا الحج في حج دفع جاهلية فكافران يورد الغرب أغيب أول كسل بطفالي كان لا آخر كسل أول دنياش كده جاوي ترى لغراشي شابته هذا الحديث من كان يوم يوم كان أسد والله في حديث على وجهه قال الخروج من المقام وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا مسلم قال سفر أسوال في رمضان في جهاد الذي خروج من الشيء لقد خروج من فروائش شابته عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان حتى بلغ به الأثر أن بالله خرج من عمر قال من عبد الله بن عمر وذكر الحديث يا رب الله أنا خرج من يوم يوم في رسول الله صلى الله عليه وسلم وشعر سبليك أنا وقال الله من أمر عمرو عن وكيل عن سليمان رضي الله عنه رضي الله تعالى عنه أنه قال بعدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في فهم وقال لا إن شيء فلا وكان من الجليل فلا يستطيع فحدثوا ما بين الإسماعيلين والوحيين على أرضنا قوله فلما فقال إني نودي عهودنا كرخصة ومرخصة مدير تابتين فحدثوا فلان وفلان من عيدنا ويعذب بها إلى الله فإن حفظ وحفظ منها فيديو تشقق تبارنا لها وقول شيء فكان وتعطي لمن يشاء ما لم يكن كثير جدا ما في بنك وبه قال حدثنا محمد قال حدثني يحيى عن بن قال حدثني عن ابي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثني محمد بن سلام قال حدثني اسماعيل بن زكريا عن بن عن ابي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سمع الله رحمه الله لك إذا قلنا لمعصية فلا ترى لك قال من قبل من وراء الإمام وماذا يستدي؟ بادشاہ ضروری رجحان هذا الشخص تصير أبا هدايات تركي ويبتقى به سر فلا تتكليف بادشاہ نبا مدد واري سامان دا وقایه د دفاع باغ د باغ بردان بچ کې ها وإن قال حدثنا أبو لما قال حدثنا بلال أن العبد أحد المؤمنين على ما رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن نحن نختلف في هذا الإسلام من أعطاني فلا الله من أعطاني فضل الله ومن يطيع على فضلاني ومن يطيع ومن يطيع أمير فضلاني أمير زمان ومن يطيع أمير فضلاني وإن ذلك الإمام كله يقدر به ومن يقول يتقال به من فإنه بذلك جهاد أو مجاهدين فإن عليه منه على أن لا يمكنه وقد بيعت على الجهاد ثابتين يقول الذين تعالى لقد الله عن المؤمنين ببرعة يبايعون تحت الآية وبه حدثنا مصدق قال حدثنا جنة قال رضي الله تعالى عنهما وقال من العدل مختلفا عندك الجلال يكلفون الآن بالبيعات كبيرة من اليرة وها وفقط انتفاق من التفاق وتسمون بيعات جاوي ذلك يعني تبدي رحمته دعونا دا بيعات يعني دي رحمته اليرة شوى ولي بيا خلق شيء كي أعمال فرقون بيمان على جهة شباب شافا موت لفظ كده شافا صبر استقامة
یا سوچوي چې دا لفظ د موت نو مفهوم د موت تعبیر د موت کیږي ها وبه قال حدثنا موسى بن سعيد قال حدثنا ابي قال حدثنا عبد الله بن عمر قال بن سيرين عن عبد الله بن زيد قال قال لما كان ابن الحسن اتى مؤنث فقال ان عمر بن يبين قال كيف قال له يزيد فمقابله عمر فقال لا عبار ولا هذا بعد شغله الكتابيه يعني شابتي وبه قال حدثنا وكيل بن يوم لسند ثلاثيه او مکی ابن ابراهیم د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ شاګرد دی یو مکی ابن ابراهیم بل یزید ابن ابي عمر او بل سلمہ ابن اقوا كما قال حدثنا يزيد بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال يا النبي صلى الله عليه وسلم قال بلا بين الشجره كان قبل ان قال الا ما كان كل قال يا رسول الله قال واذا قال وكل من يعلم من على اي شيء من غير يوم قال وجهه وبه قال حدثنا حفص قال حدثنا ابن عبد الله قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كان يقول من تدخل نحن الذين قالوا مصطفى بعده النبي صلى الله عليه وسلم وقال احسان التوحيد فاوت بعطف ايمان بعطف جهاد كذا شو بعطف امارت لك ابو بکر رضی الله عنه کړو خلافت باندې او بعطف هجرت او بیان د تصوف دا حضرت د چا روایت او عباده بن صامت روایت دی چې بایون علی الله تشرکو بالله شیئا ورپسې شاهان اللهم لا عز الا عز الاخره فكر الانصار والمهاجر وبه قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم بن محمد بن قبيل عن ابن عن جابر رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم بجنته وقلت لنا على ان يجد فقال يجد بالله يقول ولا انا بيان هجرت د شوی د مکه وذكر مقدار الإسلام كل علامات ما ينقل عن الإسلام والجهاد والعدل ما يعلم بما يشركون وبه قال حدثنا الله جل قال حدثنا بين العالم عن كل ما في وجه قال يعقوب أن رضي الله تعالى عنه عن من حدثني يوم من فتني عن أبي عليه وعلى أرض عليه فقال له وإن الشيخ لم يكن معه ولا في المراجع أموالنا في أشياء لا نقصيها فقلت له والله ما أريد أن أقول من إلا كل الناس به صلى الله عليه وسلم والله أتاني غاغي ما تنظر يستريد یو خبرې تاسو کو ما ته نو معلومات سره ته وکم څه جواب ولا ورکړم فقال تر سړی ما ته وی ارئه رجل مبديا چې په بادشاہ خپل حق ورکړي نشيتا خوشاله يخرج معه معانا في المغازي فيعزم دا بادشاہ په لکواله کې بادشاہ او لا يحصيها جراحه نشي پورا کول کې بعد نشي کویاله نصيحه فقلت له دا سوال جواب من بينهم للسفرة فقلت له والله ما أدري ما أقول لك إلا مقال سعي وتكرا ترى جواب كشتا موسى رضي النبي عليه السلام فعصى لا يعزم علينا في أمر من بعد إطلاق وإن لكل مقال يوكرا هميشه لذكر كلا بقار صحته حتى نفعل بيعمل خمخابه فإن أحدكم لا يزال بخير ما اتقى الله إذا شك في نفسه شيء سأل رجل فشفاء الله والشفاء أو قريب أن لا تجدوه اتبع رجل شافي نمونه والذي لا إله إلا هو ما أذكر ما غبر من الدنيا إلا كالصغب مقر يوخوان شورب سقوه إذا أعلو بسكل شبدي وبقي قدره بالاستكاس توقع دقنا جمعي كان تريد إذا عالم بولمون في جواب بلدك وش فهذا عزم فمن بغنبر مبارك كل مكالة كالعام الشانع لو تصير ومن كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا لم يقتل أولا لأثر وليه ذكرت موسم يقرأ روان ليش فرع روان لتكليف فلسلين وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا مالك بن عمر قال حدثنا ابو اسحاق قال سمع عبد الثاني ابي بكر ويعقوب بن ابي ثاني وكان ذلك قال الى عبد الله بن ابي عمر رضي الله تعالى عنه عن فقال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ان يشهد على الذي يحيى الصلاه حتى على الشمس وتمام في الناس فقال يا ايها الناس لا تؤمنوا قول تعبد قال واتقوا الله عز وجل فانكم تكفرون لكن ثابت قدم شيء واعلموا ان الجنه تحت الرجال بلا الكويت ثم قال اللهم وجعلت المشرك احد وهل فرح باهلكم والسنه عليهم باب الجزاء يرجي امامه وقوله تعالى انما جهادي سفر کې ذکر ورته بادشاہ دې زنه بغیر بنلي آمنوا بالله ورسوله إذا كان معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا عليها وبه قال بغير كتاب بنلي وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا شيخنا وجلس عن كتاب عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قلت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الصلاة للنبي صلى الله عليه وسلم على أمر پټي باندې تیرا ده فلا يكون يسمع الإيمان ذلك
قال فتكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعله ماذا من يجري حتى قدام حياته وحتى فقال يجري قال كنت بين الصلاة قال فتحي ولا يكون لنا أيام بجسنجر بخاصة وبالدمق بالنازح النور قال فتعني قال فتحي إياه ولا أهلي فقال ظهره حتى الله مجلنا قال فقلت يا الله يا رسول الله وهذا نكر لما الإجازة لا تكون ولا واپس سفر کې روان دي بیا اجازه غواړي جهادي میدان نه هو په طریقې ولا غواړي هم اجازه لري فلا من ذي ملامتكم جب رسول الله مبارك ولي خلصه قال وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال استاذنت هل تزوجت بكرا من سيبا فقلت تزوجت سيبا فقال هل لا تزوجت بكرا ونعيبها وتنعيب فقلت يا رسول الله توفي والدي واستشهد ولي أخوات صغار فكرهت أن أتزوج مثلهن فلا تؤدبهن لا يدي فجان باكرة منها ولا أدب والملك لا تقوم على خدمتهن فزوج سيما لتقوم عليهن وتؤدبهن قال فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أتوت عليه بالبعير أعطاني ثمنه ورده علي قال نقلت هذا في قضائنا حسن لنا به بحثا لكن هو واجد هذا مخكر السود حرمتنا محمود لخان یا د پیغمبر مبارک نیت د شیرا نوا وباب نور تفصیل په باب من غزا او هو حدیث عن ذم اوسه پدې کې جابر روایت مخکې تیر شو باب من استان العظم بعد البنا عبادت وکم هغه نه پس په جهاد وکم پدې کې د ابو هريره روایت تیر شوی دی او به واده په ډېر روایت کې ودونه نو کړی جهاد ته او مبادرة الإمام عند القضاء شابته وإني قال حدثنا عبد الله قال حدثنا يحيى بن عبد الله بن حلال عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال كان يصلي في قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله ولا شيء وإن وجدنا مباحا أو دعوا وإني قال حدثنا فضل بن إسحاق قال حدثنا جرير بن محمد عن حمد عن ابي بكر رضي الله تعالى عنه قال سجلنا فرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء فخرجت الوحي وكان يقول خلفه فقال يا رسول الله إنه لبحر قال سمعت بقرار ذلك اليوم يعني نفس مسبوق نشو جبل سماك كشيران قال خروج من فتح الوحي لما مكة حديث تير في رسول الله مبارك يواجه قال جاءني والحمدان بالنبي وقال الراكب شيطان جدا لخان يرى راش بيا يوازن وتيشي الغرب وقال إني يحب أن جمع جريدة دندا كذا بيسير تنخاور وركي أو فلة كراد ما تركاشا أو حملان كذا أسور كذا خذ ثلاث وقال جاءني كل من وراء فقال إني يحب أنا أعينك بذلك ما يحصل بما انتهى وبيسير شما الله عليه قال إن الساوي إني أحب أن يكون من مالي في هذا القل مال لكم زكاة تكون لكم كتزني ميدا لكم وقال عمر إن لم يكن من هذا من يجاهد فقال يجاهد وتنخى أجل جهاد فكم تتجعينا بالتنخى وبجهاد الإنساني كي أصبعلوكم أنه حق بوضع مال أحلما حتى نأخذ منه ما خذا هذا اللي واضح شباب وقال داود ومجاهد لازم إليك كما بدأت من سبيل الله فما به ما شاء الله إذا سوي يبدأ بخلال تستاح وخلصكم ذي لقيرة سوا شو وضع وكم ذي كذي فرد ما شئت وضعوا إن أهلك كور كيف يحاول يسوي ذكر كور بشو طبعا نفقة خبريدك فأنا في سيب بشو طبعا نفقة كم تريد فروانشتا فكذا غير بركة الجهاد الإسلام. وإن قال حدثنا محمد قال حدثنا بكم ما شئت لفضل ويجي أو بوجنا ألف الجهادي ميدان كيف لقي يكون نشبه الإسلام. قال سيدنا فقال زيد سيدنا علي يقول قال رسول الله رضي الله تعالى عنه محمد النبي صلى الله عليه وسلم فلا تسلم له في تصديق وإن قال حدثنا فحدثني مالك عن كلام ذلك وما أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه محمد على كل الذين تبلغوا مع قال فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تدعوا ولا تكفروا وإن قال حدثنا قال حدثنا جل وعلا عن يحيى بن سعيد قال حدثني ابو صالح قال حدثنا عمر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اشق على حبتي ان خلق مع سبيل ولا لا يشفع ولا ما احمل عليه ويشق عليه يتخلف عني ولا يزيد عني وقدر ان قال قاتلت في سبيل الله وقتلت الرحيم وقتلت الرحيم قال لا قال شيء وقال حتى باب الأجير بقسم أجيري
یو د خدمت لپاره بولي چې زما خدمت کوي جهاد د کوم ته زما خدمت کوي او بل هغه اجر چې پیسې ورکوي ته جهاد کوي نو چې کوم اجر د خدمت لپاره نو په هغه کې اختلاف شته د علماء لیکن امام احمد بن حنبل اسحاق وایي هغه له عیسی نه ورکوي احمد اسحاق وایي عیسی ولا نه ورکوي ولې ځکه هغه ستا خدمت روان دي او ته ول خپل تنخواه ورکوي او بعض او نور جماهیر وایي چې نه هغه عیسی ورکول شي هغه خپل عیسی ورکول شي صح او کې عیسی ورکوي هغه مستقله ځکه چې سواد وسره زیات شو او هغه د خدمت لپاره روان دي ستا خدمت کوي او چې کوم اجیر د قتال لپاره دی چې ته ما سره په جنگ پکې هغه کوم دا علماء اختلاف دی زمون پنځ داغه لپاره حصہ د غنیمت نشته پر تنخواه باندې کنه تنخواه دی ولا مقرر خو د خدای لپاره نه جنگي چا لپاره جنگي د تنخواه لپاره زمون پنځ دا خپل څه نشته امام شافعي څه وایي ان حساب ولا ورکه د غنیمت احمد وای وی حساب ولا ورکه او خپل تنخواه ورکه شافعي څه وایي تنخواه نشته حساب ورکه مو وایي تنخواه ورکه او حساب ولا نه ورکه په دې مخکې مسله کې امام احمد ابن حنبل چې خدمت دی بوزي حساب نه ورکه غالبا زمونږ هم دا مسلک دی زمونږ هم دا دی او نور جماهیر وایي چې نه حساب ولا ورکه والبس إشارة. وقال الفتوى مشكلة يقتل لأجل المسجد وأخرى في المسجد عنه وأصحابهم يتجه وبه قال حدثنا الله بن محمد قال حدثنا الذي قال حدثنا ابن جرير عن طارق عن سلطان بن على عن أبيه قال رضي الله تعالى عنه قال مثلا نيمة بسطين نيمة بزمان قال زمان السفر بالتكي فبلغت صاحب الطريق سيوصل دينار فأخذ 200 وعطى صاحبه 200 دينا دي معلومين إذا أخصى تأخلي بل الذي وكل ذا وجرد دخل لدخل كما اشتيش شباب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد عمل على أن يكون هذا على الجهاد أن قدر بلا أعطاهما ألا أرسل غيرهم يقين ولا تجده وقال لي الله أجيرا ذي مناسبة ضرب فلي في اتفاق أجير وكل شيء اختلاف في فائدة كدنا فأنا وقال أن موجوده إليك فكنت ما كان كما يقول يقال صاحبه وما كان برواية النبي صلى الله عليه وسلم وفي قال حدثنا سعيد بن أبي وائل قال حدثنا ابن مسعود قال وقيل عن الإسلام قال رسول الله رواية في هذه المقولة في كلا رواية أو قلت شيء رأيا فدوار كفارة لي أو في هذه من الترير كثير من الكفول يقول كثير شيء ويران أنا كنت من أصحاب الأنصار رضي الله تعالى عنه كان قال صاحب رواية رسول الله صلى الله عليه وسلم حدث رسوله وفي قال حدثنا قال إن شاء الله تاريخ مذكر بإحرام طويل المختهان قال هذا مناسبة الشباب عن يزيد بن وأبي بن عبد الله بن أبي رضي الله تعالى عنه قال كان علي رضي الله تعالى عنه وقد دخل مع النبي صلى الله عليه وسلم وكان به أمر فقال أنا خالد عن الله صلى الله عليه وسلم عليه فعن النبي صلى الله عليه وسلم كان له من التي فتحها في صباحها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجهت ولا يدعو يومنا ولا بل يحبه الله ورسوله هذه مناسبة السبب أو يحب الله ورسوله يقع الله عليه فإذا نحن يعلم ما نحن فلا هذا عليه وإذا نولد الذي بمار الزلي فقد حق الله عليه وإن قال حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا موسى عن هشام بن جابر عن أبي عمرو بن جبير قال قال عباس رضي الله يقول لزبير رضي الله تعالى عنه قلت أمر في الجنة فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق بالوحدة والتسامح وقال لا هذا پیغمبر د جهاد او فضیلت دی الا دا روح د کافر جوړو ها نو چې په لوري لګیا کوم روح د واسطه کو بالله قال مجاهد عن النبي صلى الله عليه وسلم دا سوال کړ چې ارکلا دومره روح دی ولا کافران جنگ وسره ودی یا طریقه باندې وسلیم او بي د خپل عصبیت د قوم یا د دین د وجنه غیرت فکری شابه وإن قال حدثنا ابن مسعود قال حدثنا ابن عبد الله بن شهاب عن سعيد بن زيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وعيد بجماعة الكلم ونصف بالمعروف ويتبين على الآية ويجب بمقاصد مسائل الله وجعفية السيدين قال أبو هريرة وقد ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم أغف ماجون روبات شابه وإن قال حدثنا ابن مالك قال حدثنا بين جون قال يقول الله بن عبد الله أحسن رضي الله تعالى عنه وقال قال باب جماعه ألا يرى أبدا وهو به فرجع من رسول الله صلى الله عليه وسلم فكما قال من خلال السبيل
كثر عنده مستقر وحاجة وقولنا وقولنا قد يشغلنا فنقل الأمر الذي يتشرع ويخاف مجبر من غير أكثر يخاف ذي مناسبة سبب روبي ثمرتنا وحمد ذلك ما تركوا قول الجبل وقول الله تعالى وتزوجوا من خير ذلك أصوال بيك يمنيان وتوخان ولا الجبل وأن كان تأتل بالسرية وقدها عائشة قالت لي قال وحدثتني أبي بكر معنا ما قال صلاه سورة رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيت أبي بكر على هذه المدينة هذا الشيء إذا ما نقول ذا سفرة كساتوان وتأكل ما أبو بكر والله ما جد شيء أربط به إلا نتاخر ثم رأس الشيء قال فشقيه بين دميك فيوم مشكو تلوه بالسفرة ففعلت كذلك سمي ذات النتاخين نتاق يوه مجازا ذات النتاخين وسويها قلنا نتزوج لحوم الأضاحي نازلة إلى المدينة ذات مناسبة وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى قال أخبرني بشير بن يسار أن سويد بن النعمان رضي الله تعالى عنه وأنه أخبره أنه خرج مع النبي صلى الله عليه وسلم عام خيبر حتى إذا كانوا بالصحبة وهي من خيبر وهي أدنى خيبر لم يسلى فصلوا العصر فدعا النبي صلى الله عليه وسلم بالأطعمة فلم يؤت بالنبي إلا بالسويد مناسبة كانوا خير فلقنا أملاقة فأكلنا وشربنا ثم قام النبي صلى الله عليه وسلم ومضمضنا وصلينا به قال حدثنا بشر مرحوم قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال خفت أزواج الناس وأملقوا أو أجشوا فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم في نحر إبلهم ثم قال الناس فأذن لهم فلقيهم عمر أخبروا فقال ما بقاؤكم بعد إبلكم بعد ذلك كلام جاب ذنب ينصف يدرا وتلتوا فسدوا فدخل عمر على النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما بقاؤهم بعد إبلهم بعد ذبح إبلهم فقال نادي بالناس يأتونا بفضل أزواجهم فدعا وبرك عليه مناسبة سباك توقع ولدا ثم دعاهم بأوعيتهم فاحتس الناس وخلق فلفل في يولده حتى فلقوا ثم قال رسول الله أشهد أن لا إله معجزة شعر وأني رسول الله أبو حمد الله جعل الرقاب وبه قال حدثنا سلقة بن الفضل قال أخبرنا عبده عن هشام بن عروة عن بن كيسان عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال خرجنا ونحن 300 نحمل زادنا على رقابنا فبني زادنا حتى كان رجل منا يأخذ مناسبة الوقت في الفكرة فصرت بعد وزادنا على رقابنا يأكل في كل يوم ذرة قال جميع أبا عبد الله وين كانت ترزق من الرجل دلوكي فذيكي قال قد وجدنا قضائهم فقدناها فقادنا البحر فإذا حوت قد قذفه البحر فأكلنا منها 17 يوما ما أخرجنا في الشبر باب إرزاق المرأة قبل خلف أخيها وزفر في تذكور ضرور سرشات كيني كنا سيدري كتابا الذي حيدر من عمر فاتدوا بمناسبة ذبح قربان وتخير ذاب ثابتي بين تشات الصورة والها خاشعة سكينة والجابدين لا راحلة لا حمار كنا دي راحلة خطوط توي ومجازا الإسلام قبل سابقا نمشي هم
بل سره مدد کول چې رکاب وتو چې هغه په ورسول شي شابه وفي قال حدثنا إسحاق قال حدثنا أبو الرزاق قال حدثنا أبو عن محمد بن نبينا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن قال قال صلى الله عليه وسلم كل سلام من الناس عليه كل يوم اندامونو باندې يعني بين يديه رجل على ذلك يحيى دا مناسبت دی انس وترکابونه ورکېږي او یا سامان ټول ورکېږي ها او علماء لیکي بعض علماء مطلق کوي نه بولي مکروه دي بعض مطلق د جواز قائل دي مونږ وایو که یاره د دې وجه د قرآن بې عزتي به شي بیا ول مکروه او کدا خوف نو بیا وړي شي ها وكذلك يوم محمد بن جواب لنا ان عن رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم ودعوا من كان عن النبي صلى الله عليه وسلم قد النبي صلى الله عليه وسلم قال في امر الله ورجع الى القران نحن مصاحب وصلوا كنا ولكن قال حدثنا عبد الله بن مسعود عن عائشه عن النبي رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال روایت رودا نه روایت چې پر باندې کې په قران دا محمول دی په دې کې بیا ادبي ونشي تو نقصان قران ته نه راځي ها او الله اکبر ویل ویلي ها جواب عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال سبحان النبي صلى الله عليه وسلم خير الرسول والخرج بمساحه على ما شاء الله محمد صلى الله عليه وسلم والنبي محمد صلى الله عليه وسلم قال فجاءوا الى حين يسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال الله اكبر هذا مشاهدين یا دا الله د لوی عظمت چې الله مونږ سره لوی ذات ته مدد وکړي ها نبیو او ډېر تیز आवाज باندې کې ها ما ویني چې په دې کې تسبیح وایي یخي الله اکبر وجاده چې خېږي تاسو دا غونډه کټخته نو دا الله عظمت تزر نظر او کټګوري خدای دا څنګه راځي دا غټه پیدا کړ بمړي ځان چې کوزه کې تاسو محیط کاری پرې عظمت کې نسبت مصنوع د عیب چاته کېږي ثاني تا حضور سبحان الله واجنا الله د هر عیب نه پاک دی کې حکمت کې دې چې جوړ کړی دا ها أبو تكليم على الأسرة وبما حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي بكر عن شعبة عن سعيد بن عبد الرحمن عن سعيد بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كنا إذا صعدنا كما إذا تطور أن ترفعنا وبه قال حدثنا عبد الله بن مسعود قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة عن طارق بن كيسان عن سعيد بن عبد الله عن زيد بن عمر رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كبرنا حد ولا ملك فلا أعلم إذا كان الرسول يقول كل ما وقعنا سيدنا أو كبر ثلاثا ثم قال لا اله الا الله وحده لا شريك له وله الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آيون تائبون عابدون فاسدون لربنا حارسا صدق الله عليه وسلم وان وحده وحده على الثاني فيكون فضل وآية فالعبد والإنسان وقال وباب يأخذ من المساجد يكتب المسافر كما كان يعمل في شعبه وبه قال حدثنا فضل بن قال حدثني ابن هذا قال ابن عوام على حدثني ابراهيم وابي الاحوص عن التسميه قال لنا ابو الرزاق وصحنا هو يجدون بك الشهادتين وكان يصوم في سفر فقال له ابو الرزاق وما قال الله تعالى عنه ان يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مرض العبد وسافر حديث ما ویل دلته كتب له مثل ما كان يعمل مقيما او صحيحا او ترمذي کې دې نه ستلې کې لیکي هغه ما ویلو چې هغه صورت چې قادر په قیام وي او مشقت سره یا دا خبره کنه دوه بس په کومه راځي